السلام عليكم، أنا سميحة من قناة كوكي ويت سميحة. إلى أول مرة تزوروا قناتي وعجبكم المحتوى ديالها كنتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وزر اللايك وتعليق محفز لأنه كيشجعني على الاستمرارية. اليوم غيكون فيديو بسيط، واحد الكوكيز اللي هو بسيط ومكوناته كاينه في كل دار وكيجي لذيذ بزاف ونكهة مختلفة تعطيه وليداتكم هكا في الكوتي ولا بشكل يومي. كناخدو اولا اي بول وكناخدو 20 غرام ديال النعناع، يكون طري او مجمد ماشي مشكل لحقاش كله غادي يتطحن، و 20 غرام ديال سكر سنيده. من بعد ما تطحن ليا السكر مع النعناع كنضيف بيضه وحده وكنخلط مزيان حتى كنحصل على واحد الكريمه. من بعد كندير 100 غرام ديال الزبده تكون بحراره الغرفه. يمكن لكم هاد المكونات كاملين تخلطوهم في الخلاط الكهربائي يعني باش تسهل عليكم المأموريه. غادي نخلط مزيان حتى كنحصل على واحد الكريمه. من بعد غادي نضيف 200 غرام ديال الطحين مغربل من قبل و7 غرام ديال خميره الحلويات. هاد الخنيشه هذه فيها 8 غرام حيت منا واحد القبيصه باش يكون العبار هو هذاك 7 غرام وغادي نخلط مزيان. العجينه ما كتجيش ثقيله بحال ديال شكل الصابلي او الحلويات المعتاده، كتجي خفيفه يعني واخا غادي ندوروها في اليدين غتبقى تلصق، ولكن حنا غنديروا ليها الزيت باش ما تلصقش لنا في اليدين. غادي نخلط مزيان وندخل الطحين في الكريمه اللي درنا من قبل يعني. ومن بعد غادي نزيد عليه 20 غرام ديال الفيرميسيل ديال الشكلاط، ومن بعد غادي نحرك مزيان وغادي نخلطو وندخلو في العجين. هذا هو القوام ديال العجينه، كتكون هكا خفيفه بزاف. ومني كنبغي نكوروها كندهنو شويه يدينا بالزيت وكنكورو عادي وكنحطو.
وعلى فران يكون مسخن من قبل كنحطوها الوسط يعني في الشبكه، وكنخليوها كطيب 15 دقيقه. ما كتحمرش من الفوق زعما كتبقى بلونها. نخليوها حتى كتنفخ ومده ديال 15 دقيقه، وكنخرجوها ونخليوها حتى تبرد، عاد كنقدموها وبصحه وراحه.